عندي فشل دراسي، عندي فشل وظيفي، حياتي مدمرة. العادة السرية هي واحد العادة سامة وقاتلة في نفس الوقت. لن يتغير ولن يتحسن أي شيء في حياتك طالما هذه العادة أو هذا الإدمان موجود في حياتك. لأن مرات بزاف ديال الشباب والشابات ديالنا في هذا الزمان، وفي هذا الفيديو غادي نعطيكم الخلاصة ديال كيفاش تبعد من هذه العادة، وغادي نشارك معكم التجربة ديالي الشخصية وكيفاش قدرت نبعد عليها. قبل ما نبداو هذا الفيديو ضمن لمحتوى جديد، فما تنساش تخلي لي الرأي ديالك في الكومنتيرات وتخلي معك واحد اللايك. نبداو. قبل عامين من دابا كنت واحد الشخص اللي فين ما يفيق ولا يلقى له وقت الفراغ في النهار ديالو يدخل لمواقع الاباحيه. هادشي اللي غيدينا الخطوه الاولى، عمر الوقت ديالك. كيفاش؟ الانسان مبرمج على انه في الوقت اللي العقل ما كيفكر في والو والجسم مرتاح فكتجيه ديك الافكار الخبيثه ديال اما شدك الرا وبدا تكميه ولا دخل تفرج في المواقع الاباحيه، وهادشي اللي كيخليك ديما تبقى اللور. كيفاش غادي نعمر وقتي؟ سهله، شد اي وقت انت ما كدير فيه والو وعمره، بحال انك تقرا كتب اللي غادي يفيدوك، واخا غتجيك صعيبه في الاول ولكن تولف مع الوقت. ولا انك تهز الساك وتمشي لاصال تقول لي انا يلاه بادي وما عارفش منين نبدا. شوف، تقدر تمشي لاصال وتلعب هير بلي ماشين وتاكل الماكله ديال الدار، ولا انك تدخل تشوفهم في البروغرام ديالك ولا الخضار. هادشي اللي غادي يعاونك باش تبدا يزيد من المنتوجيه ديالك. هادشي اللي كيدينا الخطوه رقم 2، بعاد من السوشيال ميديا. كاملين عارفين الوهم اللي كيبيعوه لينا صحاب مواقع التواصل الاجتماعي، والجسم ديالنا مبرمج على انه شحال ما كانت الحاجه كتعطينا السعاده فغادي نبقاو نبغيوها واخا كتادينا. وهذا الشيء بالضبط اللي كديروا السوشيال ميديا، ديك الوهم والسعاده اللحظيه في ديك الدقيقه. غتقول لي وكيفاش عنده علاقه مع العاده السريه؟ غنقول لك صديقي بلي وانت كتفرج في الفيديوهات الا طلع لك فيديو فيه الايحاء فراه 90% غادي تحرك فيك ديك الغريزه الجنسيه، بحال فاش كيجينا الجوع وكنوضو ناكلو، ولا فاش كيجينا النعاس وكنبغيو نعسو. بحال هكا ديك الغريزه اللي ما يمكنناش نتحكموا فيها. هادشي اللي ايدينا الخطوه رقم 3، استحضار مراقبه الله عز وجل. الله خلقنا كبشر باش نتحكموا في الغريزه ديالنا، والى ان نكونوا بحالنا بحال الحيوانات اللي خلقهم الله بلا عقل وما كيتحكموش في الغريزه ديال. فراه تقدر تبدا تصلي وما تحتاج كاع اي خطوه اللي ذكرت لك من قبل، لان الصلاه صديقي تنهى عن الفحشاء والمنكر، وكما قال الله عز وجل في سوره المؤمنين الايه رقم 5 و6: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. شوف، ربي دارنا الطريق اللي امنه ويكون راضي علينا اللي هي الزواج. فراه الحلال الطعم ديالو ما بحالو حتى شي حاجه في هاد الدنيا. ولا كنتي كتسد عليك في البيت باش ما يشوفك حد فراه ربي كيشوفك، ولا ما استحييتيش من ربي فراه ما تحتاج تسد الباب. فكر فيها مره واحده اخرى. كانت هذه هي التجربه ديالي مع هاد العاده السريه، ومتاكد انك الا طبقتي هاد الشيء فراه كتوصل لديك الشيء اللي باغي. وانا في ظرف 3 شهور قدرت نتقرب من ربي وبعدت من هاد العاده. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. الى عجبك ما تنساش تابونا في لاشين وتخلي واحد اللايك وكومونتير. كان معكم حمزه، تهلاو.